السلام الغزالات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى ان شاء الله يلقاكم هذا الفيديو في احسن الاحوال. وصفه جديدة ونهار جديد على قناتي وقناتكم ام يوسف. وصفه خارقه، وصفه كتجمع اي حاجة بغيناها في البشره ديالنا. كتغذي، كتحيد التجاعيد، كتحيد التصبغات، كتعالج الكلف، كتعالج النمش، كتعالج الحبوب، كترطب البشره، كتحفز على انتاج الكولاجين، كتغذي البشره، كلشي كلشي. يعني البشرة ما كتحتاج باقي حتى شي حاجة اخرى، صافي. يعني هاد الوصفة هادي كديريها، الا داومتي عليها كتعالج لك جميع مشاكل البشره، على مسؤوليتي، على مسؤوليتي البنات. انا ما كنبغيش في اليوتيوب نبدا نقسم بالله كيف ما كيديروا شي وحدين. انا تنقول لكم الصدق، اللي بغات مرحبا، اللي ما بغاتش على الخاطر ديالها. ما نبداش تنقسم بالله، والله ماشي لعبه باش غنبداو نقسموا به في الفيديوهات ديال اليوتيوب. قلت لكم البنات، كتغذي البشره، كتصفي، كترطب، كتحيد الحبوب، كتحفز على انتاج الكولاجين، كتحيد التجاعيد، تحيد التصبغات، الكلف القديم او جديد. الكلف دايز عليه 60 عام غادي تحيدو لك التجاعيد، فك العميقه، فك الدقيقه. في التجاعيد بطبيعة الحال ماشي غنقول لك غتحيد لك التجاعيد العميقة من ال départ. التجاعيد كيمشيو تدريجيا، كيتحيدوا الدقيقة شوية بشويه، كيتحيدوا العميقه. تفهمنا البنات؟ وصفه ما نقولش لكم، داوموا عليها وردوا عليا الخبر. كنحتاج معلقه او اللي بغيتو ديروا حسب البشرة ديالكم اللي بغيتو. انا ناخذ معلقه صغيرة ديال نيسكافي او اي قهوة سريعة الذوبان، ماشي بالضرورة نيسكافي او هذا النوع اللي عندي، او بحال بحال. كنستعمل معلقه ديال بودره الكاكاو. بودره الكاكاو انا كناخذ هذا حسن، هذا ما محلوش البنات، كندير به الوصفات وكنديرو في الحلوى. البيض ما نقولش لكم البنات، البيض مغذي هو في حد ذاته، هو تيغذي هو بوحدو. تهزيه ديريه بحال هكا الوجه ديالك، ما نقولش لكم غير بوحدو، سواء هو او البيض ديالو. البيض ديالو تيعالج التجاعيد، هذا تيغذي البشرة غير بوحدو. نديرو نخلطو هكا ونديرو البشرة ديالي، راه هو كافي. الا زدت عليها جوج مكونات البنات صافي راني يعني وليت انا صافي، خصني غير نفتح الصالون ديال التجميل. والله البنات صدقوني بلا ما نبقى نقول لكم اقسم بالله اقسم بالله، انا ما تنبغيش نبقى نقسم. الى هاد الوصفة البنات تغنيك على جميع الوصفات، على جميع الوصفات صافي، ما كتبقايش تحتاجي لشي وصفه اخرى. بطبيعة الحال القهوة راه دغيا تذوب. كنزيد عليه صفر بيضة، كنخلط هاد المكونات هادي. بطبيعة الحال الا شفت الخليط مازال جاري شوية كنزيد اما القهوة او كنزيد بودره الكاكاو، ولكن انا راني صافي يعني عارفه القياس، لان البيضة عندي صغيرة. الا كانت البيضة كبيرة ملي كنتقداو البيض خذوا البيض الصغير باش تبقاو هكا ديروا اللوجه ديالكم بلا ما تشيط لك الوصفة وتبقاي ثاني تلوحيها ولا صافي. الوصفة يومين 3 ايام صافي نحيدها، وخصوصا هاد الوصفات ديال البيض تيبغيو يومين صافي. بطبيعة الحال كنخلط هاد الوصفة مزيان حتى القهوة سريعة الذوبان راها كتذوب ما كتبقاش. شفتوا البنات الخليط تيولي بحال هكا كريمي. طريقه استعمال البنات، بشره نظيفة كيف العادة، كيف العادة البنات. ما نشدش الشنطة نهز الوصفة نطبقها على الوجه ديالي ونقول حق الوصفة ما نجحاتش معايا، ما عرفتش علاش انا ما نجحاتش معايا. راه انتي اللي ما عرفتيش كيفاش تطبقي الوصفة. على ما بقاتش المشكل في الوصفة، المشكل في الطريقة، الطريقة اللي خاصك تعرفي كيفاش غادي ديريها للوجه ديالك. اي وصفه بغيت نديرها البنات ضروري ما نتبع المراحل باش هكا تنجح معايا الوصفة. صافي السلام عليكم. غناخذ الا كنت كيف قلت لكم من قبل في واحد الفيديو ما عقلتش يعني. شحال هادي، كنغسل البشرة ديالي كي كنت خرجت من الحمام، كان يعني ما كنحتاج البخار، كندير ال gommage الوجه ديالي، كنطبق الوصفه. كنت يعني ما درتش، يعني ما مشيتش للحمام يوم ولا 3 ايام، غادي ناخذ ال gommage، غادي نديرو البشرة ديالي، سواء gommage شريتو هكا جاهز او gommage صيبتو يعني في الدار، ماشي مشكل. راني دائما في الفيديوهات كنحط لكم كيفاش تصايبوا le gommage. شي نهار ان شاء الله غنحط لكم فيديو خاص غير ب les gommages ديال الوجه. من بعد كنغسلو، كديري فتح المسام، كديري واحد الاناء هكا كاسرونه، كديري فيها الماء، كديري فيها اما البابونج او كديري فيها الخزامه او الزعتر. صافي، كديريها فوق البوطه حتى كتغلي، كتطفي البوطه، ما تخليش البوطه شاعله البنات، باش هكا ما تسببش احمرار في الوجه، خصوصا البنات اللي عندهم الحساسيه، اللي عندهم بشره حساسه، فهما غيستعملوها مرة في الاسبوع. اللي عندهم بشره عادية او مختلطة او دهنيه، فهما غيستعملوها جوج مرات في الاسبوع. غادي ندير واحد الفوطه على الوجه ديالي، غادي نخلي داك البخار حتى كيصعد مع الوجه ديالي، كنحس بالوجه ديالي عرق، يعني ديك الساعة عملت على فتح المسام. من بعد البنات كنشفوا واحد المنديل يكون نقي، من وراها كنطبق الوصفه، وردوا عليا الخبار البنات في التعاليق. راه كتحيديها كتلقاي الوجه سبحان الله بيض، كتلقاي الوجه. صوري انت الوجه ديالك من قبل وصوريه من وراء هاد الوصفه، راه الوصفة من اول استعمال كيبان المفعول ديالها. ولكن الا تبعتي هاد الطريقة اللي انا قلت لك، ماشي غير تلاحقي كي قلت لك وتطبقي على البشرة ديالك وتقولي ما نجحاتش معايا الوصفه. طبقي هاد الطريقة اللي قلت لك انايا وردي عليا الخبر. تنظن البنات راني تقريبا طولت عليكم، والله الا كنهضر من نيتي البنات، وكنبغيكم الصراحة تستافدوا من الوصفات اللي كنحط، ما كنبغيش غير نحطهم وصافي. عملوا البنات like الفيديو، الله يجازيكم بخير. راه اليوتيوب ما كتطلعش الفيديو الا باللايكات، ما عرفتش علاش. انا يعني الواحد دخل القناة، شافها، تفرج فيها، عجبو الفيديو او عجبته الوصفة، فعمل like، ما تخسر حتى شي حاجة. هكا كتعاونوا معايا البنات، الله يجازيكم بخير، فضلا وليس امرا. اللي كتشوف قناتي لاول مرة تشترك فيها وتفعل الجرس باش توصل بكل ما هو جديد على قناة ام يوسف. bye bye.